الحال الفاعلين الاقتصاديين والسياسيين غادي نشوفوا مثلا السلطات المحجوزه قابله للتفويض. يمكن يجوز للسلطه المركزيه ان تفوض في التشريع الاساسي والنظام الاقتصادي الضمان الاجتماعي. التشريع هو تنظيم منح الامتياز عن الموارد واستغلال المياه التي تتعلق باكثر من اقليم، وضع خصوص النظام المعدني والطاقه ونظام الطبع والاعلام والتلفاز الى غير ذلك، السكك الحديديه الى غير ذلك. وبالتالي فهاد الامور هذه كتكون مرتبطه اشد الارتباط ب مساله نقول مساله الثقه المتبادله ما بين السلطه المركزيه وما بين السلطه اللا مركزيه من خلال هذا الشكل اللي هو جهوي. وبالتالي فالمتبقى من الوقت هو 5 دقائق. في هذه 5 دقائق انا تنقول فمساله الجهويه ماشي جديده في الثقافه المغربيه، كانت موجوده. يمكن نقول غير في عهد الحمايه راه المغرب تقسم الى جهات مدنيه وجهات عسكريه وتعطى توظيفات، وبعد الاستقلال كان التقسيم ديال 1971 على اساس اقتصادي، وكان وجد الدستور ديال 1992 واعترف بالجماعه المحليه ببلجيكا كجماعه محليه. وبالتالي فاذا كان المنطق في السابق الان المعادله هو ما يمكنش نتكلموا على معادله افقيه، بمعنى القرار فقط سياتي من المحيط، وما يمكنناش نهضروا على قرار ياتي من المركز، اي قرار عمودي. وبالتالي فالتوصيف الانسب ان يكون هناك قرار تقاطعي par recoupement، بمعنى على شكل هرمي، بمعنى يمكن للدولة أن تأخذ المبادرة، لكن هذه المبادرة لا تبقى حكر على الدولة، بل إن هذه المبادرة تسند إلى الجهات وتدرس الجهات وتدلي بمقترحاتها. من طبيعة الحال المبادرة ديال الحكم الذاتي في الأقاليم الجنوب، وتنعرفوا بأنه من تنقل الحكم الذاتي فهذا يعطي مؤشرات ديال ان هناك هيئه. طبيعه الحال كاين هناك مشكل مدوال، مشكل اللي كيتطرح على اساس باش اننا نقطعوا مع امور اللي يمكن تمس بالوحده الترابيه، انه تعطى فعلا للساكنه المحليه اختصاصات موسعه، اختصاصات تشريعيه، بمعنى يمكن ان يكون هناك برلمان محلي كما ورد في المبادره، اختصاصات تنفيذيه اي حكومه محليه، ثم كذلك اختصاصات ثقافيه. ومن طبيعه الحال في مناطق اخرى اللي هي الوسط والشمال والشرق كاين جهويه متقدمه، بمعنى انها اللي يمكن غادي تعطي اختصاصات نوعيه موسعه وامكانات. لان خصنا ننتبهوا لواحد المساله، ما نديروش بحال الجماعات المحليه في الميثاق الجماعي 0078. المناظرات اللي سابقه على المصادقه على الميثاق الجماعي في 2003 كلها كانت كتهضر على منح الاختصاصات، لكن في المقابل كاين جهه كنعطيك اختصاص خصني نعطيك المورد. علاش الحكومه كتجي وكتمنع البرلماني كتقول له ما عندكش الحق في التشريع المالي الا كنتي غادي تزيد في تكليف عمومي ولا تحط تكليف عمومي جديد ولا تنقص من النفقه. لكن كاين بعض التفسيرات كتقول لك الا بغيتي تخلق نفقه خلق لي مورد. وبالتالي من طبيعه الحال ملي كنجي كنعطيك اختصاص اذا انا تنخلق ديغيبغيك في الميزانيه اللي هو خاصك موارد، في المقابل ما تعطاتش موارد. وبالتالي فهنا كنرجعوا كنلقاو بزاف ديال المستشارين وبزاف ديال المسؤولين ولاو تيطالبوا باعاده النظر في الاختصاصات. لماذا؟ لانها لا تتماشى مع الموارد، وبالتالي تكون هناك اختصاصات بالتوازي معها. الان وانا في منطقه كلميله تقاطع ما بين مناطق يطرح فيها حكم ذاتي وما بين مناطق تطرح فيها جهويه موسعه. اذا ما هو النموذج الامثل او النموذج الانسب؟ اكيد هذا فقط غادي نطرحه كتساؤل وغادي نختم به وما غاديش نعطي فيه جواب بطبيعه الحال. لماذا؟ لاننا كنتمي للمنطقه وكنتمي للجهه، والعينه ديالي على ديك المنطقه وديك الجهه اللي كنتمي لها، وكنعتبر الرهان الحقيقي في نجاح اي نموذج جهوي في النخب المحليه، في النخب المحليه. وفي اعتقادي
راه اي نموذج كنطرحوه كيف ما بغى يكون نجيبوا ارقى نموذج. الا ما كانتش النخب المحليه في مستواه سيتحول الى نقمه، وستكون هناك ارتدادات لا نحبذها، وغادي نوليو كنقولوا لا سيدي تجي السلطه المركزيه تقوم بالشغل ديالها، هاد الناس راه ماشي في المستوى. وبالتالي فهذه اشياء تطرح من طبيعه الحال للتامل والتدبر. وتنشكروا الاخوان في منتدى المدينه اللي طرحوا هذه الفرصه باش فعلا يكون نقاش صريح ويكون نقاش واضح، لان الهدف الاساسي من هذا الشيء كله هو تحقيق هدف التنميه. واشكركم على انتباهكم. والسلام. شكرا للأستاذ المحاضر. من طبيعة الحال الرهان سيكون على النخبة، والنخبة يجب أن تكون مثقفة، ويجب أن تكون اقتصادية، ويجب أن تكون اجتماعية، ويجب أن تكون بمعنى النخبة هي خليط. وأصدقك القول الأستاذ بأن النخبة ديال قليميم تتقاطع بين الاقتصادي وبين الثقافي وبين الاجتماعي، وتكون لبنة إن شاء الله سنطمئن على مستقبلها. انتقل إلى الأستاذ حسين العبوشي ليعطينا مداخلته فيما يتعلق بالحكم الذاتي، السياق ومداخل الفهم. فليتفضل مشكورا. شكرا سيد الرئيس. أنا جد سعيد للتواجد في هذه المدينة الجميلة مدينة العيون، وأشكر المنتدى السياق هو أنني أتواجد في العيون بالمشاركة مع في أنشطة جد متعددة مختلفة. هذه المرة الأولى التي أتواجد فيها مدينة قلميم، وهذا شرف كبير جدا، وأنا جد سعيد سعادة كبرى. أسعد، لا أقول لا أريد المقارنة بين هنا وهناك، ولكن هناك خصوصية خاصة يمكن أن نعود إليها في النقاش فيما يتعلق بهذه المنطقة التي ختم الزميل بوضعها في منزلة بين منزلتين. ما هو وضعها المستقبلي؟ هل ستستفيد أو هل ستسير في اتجاه حكم ذاتي للأقاليم الجنوبية أم جهوية موسعة؟ وهذا السؤال على ما أعتقد سيجيبنا عنه أو سيقدم بعض عناصر الإجابة عنه، وهو سؤال كبير جدا، وبعض العناصر عنه سيقدم جواب عنه الأستاذ الصديق رياض فخري. وبالتالي فهذا الخطأ البابسيس ديال الكلام فيما يتعلق بهذه المنطقة، لأن المشكل المتعلق بالحكم الذاتي مرتبط بهذه المنطقة بصفة عامة. وبالتالي فأكرر شكري لكم جزيلا. فهناك إحساس بأنني أتواجد في، لأن مجموعة من الطلاب الذين أدرسهم يتواجدون الآن، وكذلك أبدأ بعرضي بثلاث ملاحظات من بينها هذه التي سأقدم، وأن الآن نعيش لحظة مفصلية في المغرب، لحظة مهمة جدا، وأن هذا النقاش حول الجهوية وحول الحكم الذاتي يمكن أن نؤثره انطلاقا من بعض الملاحظات. الملاحظة الأولى تتعلق بأننا أن هذا النقاش حول الحكم الذاتي انتقل من القمة إلى القاعدة، أصبح نقاشا عموميا، وبالتالي هذا شيء إيجابي جدا، أننا أصبحنا نناقش مثل هذه القضايا التي كانت داخل الخطوط الحمراء للدولة. وبالتالي الآن أصبح هناك نقاش عمومي حول هذه المسألة، ودشن هذا النقاش العمومي دشنته الندوة الكبرى التي نظمت بجامعة الحسن الأول بسطات، التي كان على رأس لجنتها التنظيمية الأستاذ رياض فخري، والتي تساءلت أي حكم ذاتي لأقاليمنا الجنوبية. وبالتالي فهذا النقاش حول هذه القضايا الكبرى أصبحت الآن انتقلت من القمة وأصبحت تناقش داخل المجال العمومي. وأعتقد بأن هذا اللقاء أو مثل هذه اللقاءات هي مهمة لذاتها، لأنها تجمع الجامعي والمنتخب والسكان للنقاش، لفتح نقاش عمومي حول الهموم المجالية وحول الهموم الترابية وحول التساؤلات المطروحة وحول الطلبات التي يمكن أن تصل إلى السلطات أو إلى المركز.
الملاحظة الثانية والتي لها ارتباط بالأولى هو أننا في المغرب الآن لم نعد نناقش فقط إصلاح الدستور أو إصلاحات دستورية، بل هذا المطلب الإصلاحات الدستورية إصلاح الفصل 19 و 24 أصبح نقاشا متجاوزا، لأننا الآن لاحظتم معي نناقش إصلاح بنية الدولة، وهذه مسألة أساسية في تاريخ الدول وفي تاريخ الشعوب. أي عندما تصبح هذه الشعوب وهذه الدول تناقش الإطارات التي ستعيش فيها، ونحن الآن وهذا أكده الخطاب الملكي السامي أننا لم نعد نناقش فقط إصلاح، لأن أي تعديل للجهوية أو لأي إصلاح للجهوية سيقود بالضرورة إلى تعديل دستوري، وبالتالي الآن نناقش إصلاح بنية الدولة وهيكلة الدولة، وأي نقاش في بنية الدولة تكون له انعكاسات على طبيعة هذه الدولة وعلى طبيعة السلطة السياسية داخل هذه الدولة، وبالتالي فهذا النقاش هو نقاش مهم كما قلت، لأنه يناقش هذه المسألة المصيرية والمهمة المتعلقة بالإطار الذي نعيش فيه وهو الدولة. كيف ستكون معالم هذه الدولة؟ هل ستكون دولة للجهات أو دولة للحكم لمناطق للحكم الذاتي، أو دولة فيها منطقة للحكم الذاتي ومناطق للجهوية المتقدمة؟ وبالتالي هذه تساؤلات كبرى مطروحة علينا. الملاحظة الثانية التي أقدم بها هذه المداخلة تتعلق بضرورة التمييز بين المستويين. عندما نناقش هذا الموضوع المتعلق بالجهوية يجب التمييز بين مسارين: مسار الجهوية المتقدمة الذي قدمه العرض العمومي أو الذي قدمه الخطاب العمومي على أنه يتعلق بالمناطق الداخلية، ومسار الحكم الذاتي المرتبط بحل مشكلة الصحراء. والمبادرة المغربية للحكم الذاتي فهي تؤكد على هذه المسألة، على أنها قدمت لحل نزاع أو لحل خلاف دولي لا زال القانون الدولي لم يحسم فيه بشكل نهائي، وبالتالي فإننا عندما نتعامل مع مشكلة الجهوية المتقدمة أو الحكم الذاتي في الأقاليم الجنوبية، فنحن بصدد لا نفكر في حكم ذاتي لجهة طنجة أو لجهة الدار البيضاء أو لجهة من جهات المملكة، بقدر ما أننا نقدم عرضا للمنتظم الدولي لإقناع الأمم المتحدة بعدالة هذه القضية. وبالتالي فهذا المقترح كما قلت له خصوصيته لأنه يتعلق بمسار حل مشكلة، حل نزاع دولي أمر لمدة طويلة، وبالتالي يجب التمييز بين هذين المسارين أو بين هاتين الأجندتين: أجندة داخلية تتعلق بإعادة هيكلة بنية الدولة، وأجندة خارجية هي محاولة لتقديم مقترح للأمم المتحدة الذي يقنع المنتظم الدولي بأن هذه القضية هي عادلة وأن هناك حل أو أن هناك مقترح مغربي لحل هذه المشكلة. الملاحظة الثالثة والملاحظة الرابعة وتتعلق بطبيعة هذا المقترح، أنه في تقديري المتواضع وأنه مقترح يتميز بنوع من الواقعية السياسية. واقعيته السياسية يأتي من منطلق هو أنه يتعامل بنوع من الجرأة السياسية، لأننا عندما نقرأ هذه المبادرة نلاحظ بأنها مبادرة على مستوى مقارنتها بالقانون الدولي هي مبادرة جد متقدمة من منطلق أنها تسمح بوجود منطقة أو نظام للحكم الذاتي للجهة باستثناء العناصر المتعلقة أو العناصر المتعلقة بالسيادة كما تبين ذلك هذه المبادرة. عندما نقرأ فصول هذه المبادرة نلاحظ بأن المغرب سيحتفظ بعناصر السيادة المرتبطة بالعلاقات الدولية، في حين أن كل العناصر الأخرى والاختصاصات والسلطات تذهب إلى منطقة أو إلى كما سمتها المبادرة إلى هيئات هذه الجهة، جهة الصحراء كما سنص على ذلك هذه المبادرة. ثم أن واقعية هذه المبادرة جعلت أو اقتضت أن لا نجعل منها قضية مفوضية تهم فقط وزارات محددة، بل أصبحت قضية رأي عام أو قضية الشعب ككل، وبالتالي أصبح النقاش العمومي بصددها أصبح ممكنا، وأصبح طرح التساؤلات بصددها ممكنة. إذا كما هو مبين في عنوان هذه المداخلة هي محاولة لتقديم بعض عناصر فقط بعض المداخل لتفسير السياق العام الذي جاءت فيه هذه المبادرة، من منطلق أن هناك العديد من التساؤلات المرتبطة بهذه المبادرة من قبيل: لماذا نتحدث الآن؟ لماذا الجهوية ولماذا الجهوية الآن؟ هل هذه الجهوية جاءت فقط من أجل أو الحديث عن الجهوية المتقدمة في المغرب جاءت من أجل حل مشكلة الصحراء، أو أن هذه الجهوية كانت حاضرة في الخطاب الملكي في الأجندة الملكية منذ بداية الانتقال العهد، منذ هذه الفترة التي يطلق عليها أو نطلق عليها العهد الجديد؟ وهل هذه القدرة أو هل ضعف القدرة التنموية للدولة هو الذي دفعها للتفكير في بلورة مناطق للحكم الذاتي؟ وكيف
يمكن أن نقدم أو تقدم الدولة المغربية مقترح للحكم الذاتي مقنع، أو يحاول أن يستوعب كل المفاهيم التي يدعيها الطرف الآخر من قبيل حق الشعب في تقرير المصير؟ كيف يمكن أن نقدم مبادرة قادرة على احتواء مبدأ حق الشعوب في تقرير المصير كما هو مبين في القانون الدولي وفي التوصية 15/14؟ وبالتالي هل السؤال الآخر المرتبط بكل أو الذي يمكن الإجابة عنه أن تحدد كل الأسئلة التي ستأتي فيما بعد، هل الدولة المغربية قادرة على تحمل الجهوية؟ هل وصلت الدولة المغربية استقلال في 1956 دستور 1962؟ إذا قسنا تاريخ الدولة منذ الاستقلال إلى الآن فهو قصير مقارنة مع الدول الأخرى. هل هذه الدولة هي قادرة على تحمل الجهوية؟ هل هذه الدولة هي قادرة على تحمل حتى نظام الحكم الذاتي نفسه؟ هل الدولة قوية؟ لأن الجواب عن هذا السؤال هو الذي يحدد الجهوية التي ستقدمها أو التصور الذي ستقدمه اللجان. هل الدولة قادرة على التنازل عن الاختصاصات؟ هل الدولة قادرة على توزيع الاختصاصات ونقل السلطة من المركز إلى المحيط؟ من الناحية الفلسفية الإجابة عن هذه الأسئلة هو الذي سيتتبع أو سيتولد عنه كل الإجابات التي ستقدمها اللجنة أو سيتمخض عنها هذا التصور المتعلق بالجهوي الذي أراده صاحب جلال أن يكون نموذجا مغربي يمكن أن نعود إلى النقاش المتعلق بمفهوم الخصوصية ومفهوم النموذج المغربي ماذا نعني به. إذن هناك 3 مداخل أقتصر أو سأقف عليها. هناك المدخل المتعلق بالسياق الدولي أو بالشرعية الدولية، وهناك مدخل تفاوضي ومدخل دستوري. وإذا أسعفني الوقت، إذا لم يسعفني الوقت، سأقتصر على المدخلين الأساسيين وسأترك للنقاش المدخل الثالث إذا بقي المزيد من الوقت. فيما يتعلق بالمدخل الأول، سأحاول أن أوضح فيه الفكرة التالية: أننا والعديد من الزملاء يعرفون هذه المسألة، أننا إذا تتبعنا مسار هذه القضية، قضية الصحراء، إذا تتبعنا مسارها على المستوى الدولي وعلى مستوى القانون الدولي، سنلاحظ أنها مرت بالعديد من المراحل، مرت بالعديد من اللحظات وبالعديد من المراحل المفصلية، والتي بدون الدخول في تفاصيلها وفي القرارات التي صدرت بها والتي قمت بدراسة دقيقة لها، بدون الدخول في تفاصيل هذه اللحظات التاريخية التي جانب مهم من ساكنة قلمين تعرف هذه المسائل المتعلقة بهذه القضية وبتتبع المنتظم الدولي لها. فلاحظت أن هناك لحظتين أساسيتين في التعامل مع قضية الصحراء، والتي شكلت هذه اللحظة مدخلا جعل المغرب يتقدم بهذه المبادرة. فعلى مستوى القانون الدولي كان دائما يكيف قضية الصحراء على أنها قضية لتصفية الاستعمار، لأنها مقدمة أمام اللجنة الرابعة، وتعرفون اللجنة الرابعة في الجمعية العامة هي مكلفة بهذه المسائل المتعلقة بتزكية الاستعمار. وفي هذه المرحلة صدرت العديد من القرارات أو العديد من التوصيات للمجلس الأمن، توصية 377 1975، توصية 379، توصية 380 1975، وهي كلها توصيات كانت تشدد وتؤكد على أن الأمر يتعلق بقضية تتعلق بتزكية الاستعمار وتتعلق بحق شعب مستعمر في تقرير مصيره. وكانت كل هذه التوصيات تحيل إلى توصية 15/14 المتعلقة بتزكية الاستعمار، وكانت تكيف، والأهم في هذا أن هذه القضية كانت تكيف على أنها كما قلت تصفية الاستعمار، ويتم تأطيرها قانونيا على أساس الفصل 7 من ميثاق الأمم المتحدة، لأن الأمم المتحدة كانت تعتبر بأن هذه القضية فيها إخلال بالأمن والسلم الدولي بناء على الفصل 7 المادة 39 من ميثاق الأمم المتحدة. وهذا الموقف أو هذا التصور للأمم المتحدة وللمنتظم الدولي كان يعتبر بأن هذه القضية يكيفها في هذا الإطار. وأنتم تعرفون بأن الفصل 7 هو الفصل الذي فيه نظام الأمن الجماعي، والذي يمكن للأمم المتحدة أن تتدخل إما بفرض عقوبات اقتصادية، وإما بالحصار الدبلوماسي، وإما عن طريق القوة كما فعلت مع العراق مثلا في قرارات متعددة. وبالتالي فكانت هذا الموقف المغربي كان لا أقول ضعيفا، ولكن كانت الأمم المتحدة تسير في هذا الاتجاه. ولكن بعد فشل أو توقف مخطط التسوية الذي تكلم عن توصية 690 1990 الذي تكلم عن مخطط التسوية وتنظيم استفتاء الصحراء المغربية وإحصاء الجسم الانتخابي وبعث من الرسوب، بعد فشل هذا المخطط نظرا للنقاشات والصراعات والاختلافات التي كانت حول
تحديد الهويه، وتعرفون هذا العديد من ساكنه هذه المنطقه يعرفون هذه المسائل لانهم عاشوا بعض والعديد من فصولها. بعد توقف هذا المخطط او مسلسل التسويه تدخلت الامم المتحده، وخصوصا تدخلت بعض القوى امريكا وفرنسا للدفع بتحريك هذه المساله. وجاء مخطط بيكر الاول في 2001 وجاء مخطط بيكر الثاني في 2003. وبدا مع هذين المخططين بدا هناك نوع من التحول في موقف الامم المتحده بخصوص هذه القضيه، قضيه الصحراء. ودشن هذا التحول بتوصيه 1435 التي جاءت اجرأت مخطط بيكر الثاني، وهي توصيه التي نصت على ان مجلس الامن يدعم مخطط السلام من اجل تقرير مصير الشعب الصحراوي، وهو حل سياسي قائم على اتفاق بين الطرفين. ثم جاءت سلسله من التوصيات في هذا الاطار اكتفي بالاشاره اليها القرار او 1720/2006 1754 الذي اشاد بالمقترح المغربي في 2007، ثم توصيات 1783 الى غير ذلك. لا اريد ان اثقل مسامعكم بكل هذه القرارات والتوصيات، ولكن اكتفي بالاشاره الى ان هذه التوصيات شكلت لحظه مفصليه من انتقال موقف المنظمه الدولي من الفصل السابع الى الفصل السادس من ميثاق الامم المتحده، وهو الفصل الذي ينص على الحل السلمي للمنازعات الدوليه. اذا تغير السياق، تغيرت موقف الامم المتحده من هذه القضيه، واصبح يكلفها على انها قضيه تتعلق بنزاع يتعين حله بشكل سلمي، واصبح الاطار القانوني الذي تبني عليه الامم المتحده قراراتها هو الفصل السادس من الميثاق بدل الفصل السابع. وهذا ما دفع عندما قدم المغربي المقترح خطاب 6 نوفمبر 2005، وقدم المقترح المغربي رسميا في 11 ابريل 2007، ثم احراج الطرف الاخر واعتبر وانتقد الامم المتحده وقال للامم المتحده بان الامم المتحده قد زاحت عن الشرعيه الدوليه بعدم تنصيص هذه القرارات الاخيره على تصفيه الاستعمار وعلى كل هذا التصور وهذه الافكار المرتبطه بحق الشعوب في تقرير المصير المبنيه على اساس توصيه 15/14 وحق الشعوب في تقرير المصير المتعلقه والذي يقود بالضروره الى الانفصال. وبالتالي فكان هناك نوع من الانتقاد لموقف الامم المتحده، ورد الامين العام للامم المتحده على هذا الانتقاد الذي تقدمت به البوليزاريو مع الجزائر، معتبرا خصوصا في تقريره الذي صدر في 16 اكتوبر 2006 رد على البوليزاريو وعلى الجزائر قائلا بان الامم المتحده عندما كيفت القضيه على اساس الفصل السابع من الميثاق فهي طبقت الشرعيه الدوليه، لان الميثاق الامم المتحده هو اهم التوصيات التي تصدر عن الجمعيه الاعمى للامم المتحده. وكان هذا الرد صريح، يمكنه اذا كان احدكم مهتم بهذا الموضوع ان اعطيه هذا التقرير الذي قدمه الامين العام 2006 والذي انتقد فيه موقف الطرف الاخر من انتقاده للامم المتحده من منطلق ان الامم المتحده قد زاحت عن الشرعيه الدوليه، واكد بان الامم المتحده بتطبيقها لميثاق الامم المتحده وتكييفها الجديد للقضيه هو ياتي في سياق اعتبار ان القضيه هي قضيه تتعلق بحل سلمي لنزاع دولي عمر طويل. وبالتالي الخلاصه ان الامم المتحده او موقف الامم المتحده انتقل من منطق جديد وهو منطق التسويه السلمي للمنازعات الدوليه بدل المنطق الكلاسيكي الذي كان يقوم على تصفيه الاستعمار وحق الشعوب في تقرير المصير الانفصالي وعلى توصيه 15/14. وهذه المبادره او التحول في هذا السياق الدولي هو الذي التقطه المغرب وخصوصا العاهل المغربي، وتقدم بمبادره اكد فيها في هذه الاقرا والان نص المبادره او بعض فصول هذه المبادره في ان مجلس الامن المنفتي يدعو الاطراف ودول المنطقه الى مواصله تعاونها من اجل حل هذه المشكله، وان المغرب حاول ان يتقدم بهذه المبادره احتراما للشرعيه الدوليه وفي سياق تصور جديد للمساله ولحل هذه المشكله. وبالتالي فالسياق الدولي الذي جاءت فيه هذه المبادره هو سياق كان ملائم جعل المغرب يقدم نصا لمبادره بشان التفاوض بتخويل الصحراء حكما ذاتيا. وبالتالي عندما نقرا فصول هذه المبادره كما قلت نلاحظ بان المغرب حاول ان يحتوي مبدا حق الشعوب في تقرير المصير، عندما اكد في العديد من فصولها على انه سينظم استفتاء لتقرير مصير سكان الصحراء بناء على الشرعيه الدوليه وتقارير ومقررات الامم المتحده. وبالتالي فنلاحظ من خلال هذه الخلاصه ان المغرب
أو السياق كان ملائما وجعل المغرب يتقدم بهذه المبادرة. ودون أن أطيل أنتقل إلى المدخل الثاني وهو المدخل التفاوضي من خلال دراسة مقارنة لكل الأنظمة المتعلقة بأنظمة الحكم الذاتي والأنظمة المتعلقة بالجهوية الموسعة. نلاحظ بأن دائما هناك مسلسل للتفاوض يسبق هذه التحولات التي تعرفها الدول فيما يتعلق بتنظيم مجالها الترابي وإعادة هيكلة مجالها الترابي سواء على مستوى الجهوية أو على مستوى تبني نظام الحكم أو أنظمة الحكم الذاتي. وبالتالي فهنا التفاوض المقصود به هو فتح حوار داخلي، حوار بين أبناء القبائل، وهو حوار أعتقد بأنه أصبح الآن ممكنا، بل كان ممكنا ولما يزال. وسمعت وتابعت أن هناك العديد من اللقاءات الآن تتم بين القبائل في المنطقة المعنية بالأمر وحتى في منطقة قلمين، وأن هذا التفاوض بشأن هذه المبادرة من شأنه أن يقرب وجهات نظر ويقود إلى حل إن شئنا حلا سلميا يقرب بين العناصر المتعلقة بأطراف هذا النزاع. وبالتالي فشروط هذا الحوار يجب أن يتم التفاوض بشأنها. شروط الحوار هي بدورها يجب أن يتم التفاوض بشأنها من أجل التوصل، لأن المغرب عندما تقدم بمبادرته فهو أكد على أنها فقط مبادرة للتفاوض وليست مبادرة كاملة سيفرضها على الطرف الآخر، بل هي أرضية يمكن مناقشتها. إذن أعتقد بأنني استنفذت وقتي وأقف على بعض الخلاصات المتعلقة بهذا الموضوع، لأنني لم أدخل في تفاصيله المتعلقة بالمدخل، خصوصا المدخل الدستوري سأتركه، لأنني لاحظت في الندوة بأن هناك بعض المداخلات التي تسير في هذا الإطار المتعلقة بالهندسة القانونية لأنظمة الجهوية. إذن أقف على بعض الخلاصات وأختصرها في السؤال التالي، وهو كيف يمكن أن نجعل الدولة قادرة على تحمل الجهوية المتقدمة، وكيف يمكن أن نجعل الدولة قادرة على تحمل نظام الحكم الذاتي، لأن لا الجهوية المتقدمة ولا أنظمة الحكم الذاتي فهي بالضرورة تقود إلى تفتيت السلطة ونقل هذه السلطة من المركز إلى المحيط. وأعتقد بأن هناك العديد من العناصر يمكن استحضارها لجعل هذه العناصر أو لجعل الحكم الذاتي ولجعل الجهوية المتقدمة ممكنة. العنصر الأول أو المدخل الأول وهو توطيد دولة القانون والدولة الديمقراطية. في التجارب المقارنة لا يمكن أن نعيد هيكلة بنية الدولة بدون مسار للديمقراطية، لا يمكن أن نفصل بينهما، لأن الفصل بين هذين العنصرين يقود إلى مخاطر متعددة ويقود إلى تفتيت الدولة وإلى تشتيت هيبة الدولة. وبالتالي فالمدخل الأول هو توطيد دولة القانون. وعندما أقول دولة القانون فدولة القانون ليست دولة أي قانون، فحتى الدول الديكتاتورية لها قوانين. دولة القانون المقصود بها هنا هي الدولة التي تحمي الحقوق وتحمي الحريات، الدولة التي تخدم الإنسان، لأن لا الحكم الذاتي ولا إصلاح بنية الدولة ولا السلطة يجب أن تكون في خدمة الإنسان الذي كرمه الله، لأن الإنسان هو الأصل. فكل الأنظمة القانونية يجب أن تكون في خدمة الإنسان، لأننا غالبا نتكلم عن حقوق الإنسان، ولكن هل هناك إنسان حقوق الإنسان؟ هل أعطينا لهذا الإنسان، اعترفنا لهذا الإنسان بكرامته وبقيمته كقيمة حضارية حتى نعترف له بحقوقه؟ إذن هناك مدخل أول يتعلق بتوطيد الدولة الديمقراطية، المسار إعادة هيكلة الدولة مرتبط بالمسار الديمقراطي. ثم المدخل الثاني نتكلم دائما على الانتقال إلى المجتمع أو إلى المؤسسات الديمقراطية، ولكن هل انتقلنا إلى المجتمع الديمقراطي سواء داخل أسرة أو داخل المعمل أو داخل البنيات الاجتماعية؟ وهذا يدفعنا إلى ضرورة التفكير حول الاشتغال حول الذهنيات، حول الثقافة السياسية للناس، وحول هذه النخب المحلية التي لا يجب أن أقول يجب أن هنا من الفروض عليها أن تكون في مستوى هذه الجهوية، لأننا يمكن أن نتبنى أقصى أجمل نموذج وأعمق نموذج على المستوى الجهوية، ولكن الذي سيدير هذا النموذج هل هو مهيئ لتحمل هذه الجهوية؟ ثم هناك العنصر الأخير الذي أختم به والذي يجعل المساران معا، مسار الحكم الذاتي ومسار الجهوية المتقدمة ممكنا، وهو التنمية البشرية القائمة على العناصر التالية: الإنسان والفعالية والمردودية والإنتاجية. وأشكركم على الانتباه.